Mesdames et messieurs, chers étudiants, chers stagiaires, chers élèves de première année bac, deuxième année bac, on parle des étudiants de la faculté et des stagiaires de la formation professionnelle. Aujourd'hui, on va traiter un cours qui s'articule sur le seuil de rentabilité. Alors, شنو هي السeuil de rentabilité? Le seuil de rentabilité هو داكشي اللي تنبيعو, c'est le chiffre d'affaires critique avec lequel l'entreprise ne réalise ni bénéfice ni perte. هي داكشي اللي تتبيعو الشركه بحيث ان ما تخلص فيه ما تكون فيه ما رابحه ما خاسره, يعني الريزولطا ايتيغال زيرو, يعني داكشي اللي تتبيعو يلا تغطي ليها المصاريف ديالها, كنا نابيل لي شارج كي سوا فيكس وي سوا فاريابل. ولكن ماشي ساهل نحسبوا هاد لو سوي دو رونطابيليتي, خاصة ميتريزيو كيلكو نوسيون عاد ندوزو نحسبوا هاد لو سوي دو رونطابيليتي. اول حاجه النوسيون دوا ميتريزي لا بروميير دي شوز شنو هما لي شارج ديال الشركه اللي هما سون دي شارج فاريابل وكاين دي شارج اللي هما فيكس. الوغ تنقولوا لي شارج لو مو لانديك, تنقولوا فاريابل ولا تنقولوا فيكس. فاريابل حاجه اللي هي متغيره, فيكس حاجه اللي هي ثابته. باغ اكزومبل سون بار لي شارج فاريابل, شنو هما لي شارج فاريابل؟ هما لي شارج اللي تيتبدلوا لي على لاكتيفيتي ديال لونتربريز, يعني سي سون دي شارج لي او فونكسيونمون ديال الشركه, لاكتيفيتي ديالها وتيتطوروا على حساب لاكتيفيتي ديال الشركه. كل ما تزاد لاكتيفيتي تزادوا لي شارج ديالها. نعطيكم كوم اكزومبل, عندنا لا كونسوماسيون ديال لا ماتيير بروميير, باغ اكزومبل لينيرجي, الضو, الماء, الغازوال, جو سي با, الفورنيتور, يعني داكشي اللي هكاك, لونك, الاوراق, على حسب لاكتيفيتي ديال لونتربريز. وعندنا الترونسبور سور اشا, مثلا باش تشري باش تجيب سلعه, واش كاينه كريز كورونا, دونك هنا سا انفلونس. هادو تسموا دي شارج فاريابل. نزيدو عليها عاوتاني سكون نابيل لا ريمونيراسيون زوفريي, زادت عندي لاكتيفيتي بيان سور غنخلصو الخدامه وغنزيدو البيرسونيل, دوك هادو كلهم تسميهم دي شارج فاريابل متغيره على حسب لاكتيفيتي ديال لونتربريز و دي شارج اوبيراسيونيل. بيان سور دابا غندوزو سكون نابيل لي شارج فيكس, حاجه كي نو شونج با. سي سون لي شارج اللي هما ليي لا ستركتور ديال لونتربريز, ما تيتبدلوش. واش طلعت لاكتيفيتي هبطات تتبقى دي شارج اللي هما ما تيتغيروش. باغ اكزومبل لي زاسيورونس, مثلا اللويي, هادو سي سون دي شارج اللي ما تيتغيروش, يبقاو فيكس. الوغ كوم اكزومبل مثلا نعطيو مثلا هو لامورتيسمون ديال الماتيريال, يعني هاد الماتيريال عندك سي سون دي شارج. في لا روبريك 619 في الكونطابيليتي سي سون لي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون. مثلا هادي دوتاسيون كل عام مثلا ديال لامورتيسمون كل عام تطيح واحد القيمه, ولكن هادي تكون فيكس سواء كانت لينيير ولا ديكريسي, ولكن سي سون دي شارج تيطيحوا, دونك سموهم لي دوتاسيون دامورتيسمون. لي دوزيام سي سون لي بريم داسيورونس, لاسيورونس ديال الطوموبيلات كل عام خصك تخلصيهم, سي سون دي بريم داسيورونس, سي سون دي شارج فيكس. باغ اكزومبل لا تاكس فونسيير, عندك شي عقار تخلص عليه واحد لا شارج ديال واحد لامبو, واحد الضريبه. عندنا اللويي مثلا ديال شي بيان تيكاري عندك فون كوميرسيال, عندك واحد اللوكال, دونك خاص تخرج ليه اللويي اللي هو مونسيوال ولا انويال ولا تريمستريال ولا سيمستريال, مي سي سون دي شارج فيكس كي نو شونج با. دونك باش نحسب لنا السوي دو رونطابيليتي خاصنا نعرفوا شنو هو لي شارج فاريابل, عرفنا شنو هما لي شارج فيكس. فيكس يعني ما تتغيرش, لي شارج فاريابل اي فاري سيلون لاكتيفيتي. Maintenant, on va passer à autre chose, liée à la marge sur coût variable. يعني شنو هي المارج sur coût variable؟ المارج sur coût variable هو المارج اللي تنحيدو دوك لي شارج فاريابل ولا لو كو فاريابل. يعني داكشي اللي تنبيعو تنحيدو داكشي اللي فاريابل اللي تيتحرك اللي خسرناه, وتيبقى لينا لا marge sur coût variable. Alors, comme la définition l'indique, c'est quoi la marge sur coût variable? Correspond au prix de vente par unité moins le coût variable par unité. Et داكشي الربح اللي تيبقى لينا ملي تنحيدو لو كو فاريابل ولا لي شارج فاريابل, هذا تسميه لا marge sur coût variable. alors يعني شنشدو داك لو شيفر دافير اللي حنا رياليزينا تنحيدو منو لو كو فاريابل اللي تيبقى تسمى marge sur coût variable. راهو كوم لو مون لانديك, الشيفر دافير هو الكل كبير, حيد منو لو كو فاريابل تبقى لا marge sur coût variable. شنو داخل فيه؟
تلقى فيه دي شارج فيكس و فيه الربح لو ريزولتا كورون ديال لونتربريز ولا البينيفيس كورون ديال ليكسبلوطاسيون. دونك شنو هو المارج سور كو فاريابل؟ هو الشيفر دافير تنقص منه لو كو فاريابل. ها هو الفورمول ديالو. شنو هي لا مارج كو فاريابل؟ هو الشيفر دافير تنحيدو منه لي شارج فاريابل ويسمى لو كو فاريابل. وكاين لو تو دو مارج سور كو فاريابل وهو لا مارج سور كو فاريابل اللي حسبناه مقسوم على الشيفر دافير فوا 100. يعني هاد لا مارج سور كو فاريابل، هاد الربح اللي قلنا اللي لا مارج سور كو فاريابل، هاد المارج بينيفيسيير وتحيدو لو كو فاريابل، شحال البورسونتاج ديالو بارابور لو شيفر دافير رياليزم، تتسمى لو تو دو مارج سور كو فاريابل. بيان سور غتكون فوا 100 بيان سور لانه سي ان بورسونتاج. الوغ دابا حنا فهمنا شنو هما لي شارج فاريابل، فهمنا شنو هما لي شارج فيكس. مثلا غندوزو لو كونت دو ريزولتا ديفيرونسيال. شنو هو هذا لو كونت؟ هو واحد الطابلو تيستعملوه لي كونترولور دو جيستيون. شنو فيه؟ فيه تنديطايو داك لو بروسيسوس ديالاش، البروسيسوس ديال الكان ديال لونتربريز، يعني لا مارج ديغاجي اللي تتربحو الشركه فاش في ليكسبلوطاسيون ديالها. كيفاش؟ يعني تنشدو شحال باعت تنقصو منها لي شارج فاريابل وعاد تنقصو منها لي شارج فيكس وفي الاخر تعطيونا لو ريزولتا ديال لاكتيفيتي ديالها. تسمى مابيل لو ريزولتا ديكسبلوطاسيون. يعني تنشدو الشيف دافير اللي باعت الشركه تنحيدو منو كاع لي شارج كي فيكس كي فاريابل في الاخر تعطينا شحال ربحت الشركه. وهو عليه تنتبازاو باش نحسبو لو سوي دو رونطابيليتي. كيفاش داير؟ شدو الشيف دافير اللي هو البري دو فونت تنحيد منو لي شارج فاريابل تعطيني لا مارج سور كو فاريابل، ولا مارج سور كو فاريابل تنحيد منو لي شارج فيكس تعطينا الريزولتا. باش نكونو ان بو ديتايي سور لا شوز احنا نوريكم دابا واحد لي طابلو. الوغ كيفاش دابا حنا الشيف دافير هو شحال باعت الشركه، تنحيد منو لي شارج فاريابل ولا لو كو فاريابل دون مانيير جينيرال تعطينا مارج سور كو فاريابل، تنحيدو منو لي شارج فيكس ولا لو كو فيكس نت، شارج فيكس نت ولا لو كو فيكس نت تعطينا لو ريزولتا. دونك هذا تسمى لو تي او دي ولا لو تسمى لو طابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال ولا لو كونت دو ريزولتا ديفيرونسيال. لا سميناه كونت دو ريزولتا ديفيرونسيال حيت في الاخر تعطينا ان ريزولتا في الاخر. دونك حنا هنايا ملي تنهضروا على هذا لو كونت دو ريزولتا ديفيرونسيال تعطينا شحال بعنا وحيدنا منها كاع لي شارج فيكس ولي شارج فاريابل وشحال غيبقى لنا في الاخر ديال الربح. وهذا الريزولتا كورون هي الريزولتا ديكسبلوطاسيون ديال لاكتيفيتي ديال لونتربريز. دابا غندوزو دابا ابارتيغ من هذا لو طابلو هذا غادي يمكن لنا نحسبو لو سي دو رونطابيليتي. الوغ شنو هو قلنا لو سي دو رونطابيليتي؟ هو سي لو شيفر دافير كريتيك اللي فيه الشركه في ديك الوقيته ما تتربح ما تتخسر، يعني الريزولتا ديالها ايتيكال زيرو. يعني الا شدينا الشيفر دافير نقص منه لي شارج فيكس ولي شارج فاريابل تعطينا ايتيكال زيرو. داك الشيفر دافير تيتسمى سي دو رونطابيليتي اللي فيه الشركه ما تتربح ما تتخسر، ديما الريزولتا يعني يلاه مغطيه غير لي شارج ديالها فيكس والفاريابل، يلاه مغطيه غير لي شارج ديالها، يعني الريزولتا ايتيكال زيرو. الوغ كيفاش تيتحسب هاد لو سوي دو رونطابيليتي؟ الوغ لو سوي دو رونطابيليتي كيفاش تيتحسب؟ تشدو لي شارج فيكس مقسومين على الطو دو مارج سور كو فاريابل، داك لو طو اللي حسبناه قبيله. هادي اون ميثود. وكاينه لا ميثود الثانيه اللي هي ساهله، هما لي شارج فيكس ولا لو كو فيكس دون مانيير جينيرال مضروب في الشيفر دافير مقسوم على المارج سور كو فاريابل. هما لي شارج فيكس فوا الشيفر دافير مقسوم على المارج سور كو فاريابل. عقلوا على هاد لي فورمول غنستعملوهم في ليكزامبل لابليكاسيون. دابا غندوزو لو بوان مور. قلنا ان السي دو رونطابيليتي هو الشيفر دافير كريتيك تدير ليه تيجا الشركه وسط العام في العام حيت في ديك الوقيته هي ما رابحه ما خاسره. ولكن البوان مور في اين دات جرات فيها هاد لو سي دو رونطابيليتي، اين وقيته في العام تتصل الشركه في العام بحيث في ديك الوقيته هي ما رابحه ما خاسره، هي البوان مور.
يعني شنو هي البوا مور؟ هي لا دات لاكيل اون اتان داك لو سي دو رونتابيليتي وسط العام في ان دات بريسيز تنوصلوا لهاد لو سي دو رونتابيليتي بحيث انا ديك الساعه اللي موراها تنبداو نربحوا فيها ديك لا دات اللي فيها الشركه ما رابحه ما خسر. دونك كيفاش نحسبوها؟ تو سامبلومون تنشوفوا البوا مور شنو هو لو سي دو رونتابيليتي مقسوم على الشيفر دافير مضروب في 12 شهر، حيت العام لاكتيفيتي ديال العام شحال فيه 12 شهر. دونك هذا هو البوا مور، هو لو سي دو رونتابيليتي اللي حسبناه مقسوم على الشيفر دافير فوا 12 شهر. دابا باش بيان ميتريزي لي شوز نعرفوا علاش نهضروا نخدموا واحد ليكزارسيس دابليكاسيون. Donc, l'entreprise LC Waikiki, spécialisée dans la fabrication des ventes des vêtements, vous remet les documents et les informations afin de réaliser certains travaux d'analyse comptable de l'exercice 2019. Alors, je vais extrait de compte de produits et charges 2019. On a les ventes des biens et services produits ou chiffre d'affaires 630,000 درهم. On a variation de stock de produits, il y a 120,000. Je n'ai variation de stock, il y a stock final moins stock initial. Ou achat consommé de matières et fournitures, achat de matières premières, etc., 150 000. Donc le chiffre d'affaires est réparti régulièrement على شحال من 12 شهر. يعني هادشي تخدم به الشركه تخدم على 12 شهر، يعني عام كامل هي خدامه، ماشي بحال بعض الشركات يخدموا 11 شهر ولا 10 شهور. دونك لا فونتيلاسيون دي زوتر شارج، عندنا لي زوتر شارج كي منهم اللي عندنا اوتر شارج اكسترن المونطون جلوبال 73275 كاين منها اللي فيكس ومنها اللي فاريابل. لي زامبو اي تاكس حتى هو عندنا لا شارج جلوبال كاين منها اللي فيكس بارتي فيكس وبارتي فاريابل. لي شارج دو بيرسونيل 84,000 درهم كاين منها لا بارتي فيكس و بارتي فاريابل. دوتاسيون ديكسبلوطاسيون كلها فيكس. لي شارج دانتيغي اللي تخلصوا كل عام كلها فيكس. مي لي برودوي دي تيتر دو بارتيسيباسيون هما برودوي تيدخلونا، هما فلوس داخليننا، سي ان برودوي. يعني بحال تيجينا مثلا كل عام انا مساهم في واحد الشركه كل عام نفس المبلغ تيدخل لي كل عام ديال الارباح. دونك تتسمى هذاك سي سون دي برودوي فيكس. Alors comme travail à faire قال لك premièrement calculer le coût variable et fixe. Petit 2 établir le tableau d'exploitation différentielle ou le compte de résultat différentiel. Troisièmement, calculer et interpréter le seuil de rentabilité. Quatrièmement, il faut calculer et interpréter la date de réalisation, la date de point mort. Bien sûr, cet exercice, on applique في داكشي كامل اللي قريناه في هاد لي بارتي اللي دوزنا من قبل. نبداو في الكالكول ديال لو كو فاريابل. دابا باش نحسب انا الكالكول ديال الكو فاريابل نحط لي دوني قدامي. هما لي دوني. Donc, pour calculer le coût variable et le coût fixe. Nous avons le coût variable. Qu'est-ce que le coût variable? On a les charges variables moins les produits variables. On a les charges, les titres variables, moins les produits variables, les produits qui sont تيتبدلوا. Donc, les produits qui تيتبدلوا هنا تقريبا هي الفارياسيون دو ستوك. Donc, شنو هي le coût variable عندي هنايا؟ هي achat de matières et fournitures تتغير بحال matière première plus autre charge variable راهما كاين عندنا في الفونتيلاسيون ديال لو طابلو عندنا لي شارج فاريابل moins les produits variables هما la variation de stock de produits. تسمى حيت ستوك البرودوي ستوك شنو تيتبدل. Donc c'est une variation, donc c'est un produit variable. Là بغينا نابليكيوها عندنا 150,000 ديال l'achat de matières et fournitures plus 49,650 ديال autres charges externes plus 6,000 ديال impôts et taxes plus 52,350. Ce sont des charges variables. Moins le produit variable, ou moins, ça a la variation de stock de produits, à moins 120,000. Donc, moins, ça va devenir plus. Donc, le coût variable, c'est 378,000. D'abord, on a cloué les données, 378,000, le coût variable. Deuxième, le coût fixe. On a les charges fixes, moins les produits fixes. On a les charges fixes. باينين راهما عندنا في لو كوتي دروا لي شارج فيكس اللي هما 23,625 بلس 9,375 بلس 31,650 اللي عندنا في لو طابلو زائد 40,725 زائد 22,000 بلس 22,500.
moins شنو les produits fixes هو اللي عندنا ديك البرودوي ديال تي بي titre de participation ce qui va me donner واحد le coût fixe ديال 110 250 donc هادو ce sont des coûts variables وعندنا des coûts fixes. Maintenant on va passer la deuxième question اللي هي il faut établir le seuil de rentabilité. ولكن خاصنا نحطو قدامنا لي دوني. عندنا لي فونت chiffre d'affaires هذا 630,000 درهم، عندنا الكو فاريابل حسبناه 378,000 وعندنا الكو فيكس 110,250. تو سامبلومون غنديسينيو هاد لو طابلو. كيفاش دار هاد لو طابلو؟ هو لو طابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال ولا سكو نابيل لو كونت دو ريزولتا ديفيرونسيال. عندنا الشيفر دافير، عندنا الكو فاريابل، لا مارج سور كو فاريابل، لو فيكس والريزولتا كورون، بحال الطابلو اللي درنا قبل. نبداو شنو هو الشيفر دافير عندنا؟ 630,000 راهو ابارتيغ من لي دوني. واش عندنا في الكو فاريابل؟ 378,000. دونك وشنو قلنا؟ شنو هو المارج سور كو فاريابل؟ لا مارج سور كو فاريابل هو الشيفر دافير موان لو كو فاريابل. بمعنى 630,000 ناقص 378,000 اللي هي سكون ما دون 252,000. دونك هي celle-là. Maintenant, on va passer au coût fixe. On l'a déjà calculé, il est 110,250. Ce qui est égal, c'est quoi le résultat courant? Le résultat courant, ce qu'on appelle le résultat d'exploitation, il y a la marge divisée la marge sur coût variable moins le coût fixe. Ce qui est égal à 252,000 moins 110,250, ce qui est égal à 141,750. Ça, on a essayé d'établir facilement le tableau. Maintenant, il faut calculer les pourcentages. Bien sûr, le chiffre d'affaires, c'est qu'on voit 100%. On a d'abord le taux de coût variable. Quel est le taux de coût variable? Le coût variable divisé par le chiffre d'affaires fois 100. Donc, il y a 378,000. Quel coût variable est représenté par rapport au chiffre d'affaires? Il y a 630,000 fois 100, ce qui est égal à 60%. ودابا غنحسبوا لو طو دو مارج سو كو فاريابل. ديجا شفناها في واحد لا فورمول قبل. شنو هو الطو دو مارج سو كو فاريابل؟ هو لا مارج سور كو فاريابل مقسوم على الشيفر دافير فوا 100. دونك هي 252,000 على 630,000 فوا 100 سكي ايغال ا 40%. دونك هنايا تو سامبلومون اون اسيي دو بريزونتي دون مانيير اللي هي سامبل هاد لو طابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال ولا سما لو كونت دو ريزولتا ديفيرونسيال. Maintenant, nous avons le seuil de rentabilité. Le seuil de rentabilité, c'est basé, premièrement, là, les données. Nous avons le chiffre d'affaires. Nous avons le marge sur coût variable. Nous avons le coût fixe et nous avons le taux de marge sur coût variable. Là, je vais les éléments qui sont dans la formule que nous avons. Donc, pour calculer le seuil de rentabilité, il y a deux formules de calcul. أول formule كنا les charges fixes fois chiffre d'affaires مقسوم على marge sur coût variable. حنا عندنا charge fixe عندنا 110,250 وعندنا chiffre d'affaires اللي هو 630,000 وعندنا marge sur coût variable عندنا هي 252,000. Si on l'applique, ça va me donner 275,625. هذا هو الشيفر d'affaires بحيث أن الشركة هنايا ما رابحة ما خاسرة يلا جايبة التعادل. وكاينه اون دوزيام مانيير باش نحسبوها اللي هي شنو هي؟ هو الشارج فيكس ولا لو كو فيكس ديفيزي على طو دو مارج سور كو فاريابل اللي هو 110,250 divisé à la 40%, ce qui est égal à 275,625. Donc, le seuil de rentabilité, c'est le chiffre d'affaires qui est الشركة ما رابحة ما خاسرة. Donc, comme interprétation, le seuil de rentabilité de 160 c'est le chiffre d'affaires à partir duquel l'entreprise commence à réaliser des bénéfices. يعني مورا هذا لو شيفر دافير اي حاجه زادتها غتبدا تربح. كل في هذا الوقيته هذه هذا الريزولتا ايتيكال زيرو. دونك مورا هذا لو شيفر دافير تزيد غير 275,626 تبدا تربح. دابا نشوفوا لا دات امتى دير هذا لو سوي دو رونتابيليتي. الوغ هو لو بوان مور ان اتات
تنغياليزيو في العام ديك لو سوي دو رونتابيليتي. حنا تنبيعو تنشريو كل في العام كامل فينا دات بريسيز. دونك عندنا لي فونت 630,000، عندنا السوي دو رونتابيليتي حسبناه، عندنا لو شيفر دافير اللي ريبارتي على العشرة اللي كتخدم العام كامل. دونك شنو هو البوان مور؟ هو السوي دو رونتابيليتي مقسوم على الشيفر دافير فوا 12 موا، يعني غنشدو 275,625 مقسوم على 630,000 فوا 12 شعطاتنا 5,25 موا. يعني امتى بدينا نغياليزيو السوي دو رونتابيليتي؟ فات 5 شهور الاولى وبدينا في شهر 6. سادير كوا يعني 5 موا ديك 0,25 كنضربوها ب 30 جور باش شحال من نهار. يعني الوغ امتى تقريبا بدينا وصلنا لو سوي دو رونتابيليتي 5 موا et 8 jours. هي ماشي 8 جور، هي 7 ايام ونص، ولكن انا جاي ماجوري بوغ افوار لو 8 جور. يعني في اين دات اكزاكت غيبدا نبداو نربحو ابارتيغ مناش لا دات لاكال لونتربريز كومونس ا رياليزي دو بينيفيس ابارتيغ من لو 8 جوان. حيت 5 شهور الاولى شنا هي جونفيي فيفري مارس افريل ماي. دونك ماي 5 شهور دايزا on a déjà passé 5 mois. Après le mois 6, à partir du 8 juin, on commence à réaliser des bénéfices. Le 8 juin, on a le seuil de rentabilité de l'entreprise ma khasa. Alors, à partir de ce cours, j'espère bien que j'ai simplifié les choses pour vous. C'est quoi le seuil de rentabilité? Le seuil de rentabilité, trouver les contrôleurs de gestion pour pouvoir analyser la situation de l'entreprise ou vérifier la rentabilité de l'entreprise. Alors, نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذه لا فيديو هذه، ونتلاقاو في واحد ليكزارسيس سامبل دابليكاسيون فيه تنابليكيو لي ميثود avec lesquelles on a calculé le seuil de rentabilité. Alors, passez une excellente journée, وعيد مبارك، et à la prochaine, Inch'Allah.